تتصور بطل بارا أولمبي تونسي يرفع الراية التونسية في أكبر المحافل العالمية، أما في بلاده حس بالظلم والقهر. هذه بالضبط قصة أمان الله التيساوي، وين في الأيام الأخيرة خرج بتصريحات إعلامية مؤثرة حكي على المعاناة اللي عاشها مع الجامعة التونسية رياضة ذوي الهمم، خاصة مع الوزارة، وقال اللي عاش برشا ظلم وإنه تعب برشا باش يوصل، أما في الآخر ما لقى حتى تقدير. بعد التصريحات هذه الجامعة زادت خرجت ببيان قدمت روايتها للأحداث. أما اليوم قبل أي جدل خلينا نتعرفوا على شكون أمان الله التيساوي. أمان الله التيساوي من مواليد 9 نوفمبر 2004 من ولاية جندوبة، رياضي تونسي مختص في سباقات نصف المسافات لذوي الهمم، ورغم صغر سنه قدر يكتب اسمه بأحرف مذهب في الرياضة التونسية. وين في سنة 2024 شارك في بطولة العالم لألعاب القوى لذوي الهمم، وغاديكا بدات حكايته. حقق الميدالية الذهبية في سباق 1500 متر، ورجع بميدالية برونزية في سباق 400 متر. أما الإنجاز الأكبر كان في الألعاب البارالمبية في باريس 2024. في الأول أهدى تونس ميدالية برونزية في سباق 400 متر، وبعد بيامات حقق الحلم الأكبر، الميدالية الذهبية في سباق 1500 متر، وخلى النشيد الوطني التونسي ارتفع في الألعاب البارالمبية. في عمر 19 سنة بركة أمان الله أصبح بطل عالمي وبطل بارالمبي. لكن رغم كل الإنجازات هذيا اللاعب أكد في تصريحاته الأخيرة أنه عاش ظروف صعيبة، وأنه ما حاسش بالدعم والتقدير اللي يستحقه خاصة من طرف الجامعة. القضية اليوم خلقت برشا تفاعل في تونس، خاصة بعد ما الجامعة خرجت بيان ترد فيه على تصريحات اللاعب، ويبقى كل طرف متمسك بروايته. أما الحاجة اللي ما يختلفوش عليها زوز إنه أمان الله التيساوي رفع الراية التونسية في أكبر المنافسات العالمية، وجاب لتونس الميدالية الذهبية وقت اللي كانوا برشا ناس أصلا ما يعرفوش اسمه. السؤال اللي يطرح نفسه إلى متى الرياضة باش تقعد مهمشة في بلادنا والوزارة ما تعطي حتى قيمة وقدر لأبطالنا؟